شلون قاعد الصبح توم جيري؟ بفهم. شي انا بيانو بفهم. بيانو تنتر تيتا شيء شي. ايوه. جرس صايح هذا. خليك معاي، ها خليك معاي. انا المايسترو هني. قعدت من النوم الساعة 5. زين. ودشيت سبحت. طلعت من البيت الساعة 6:30. مريت رفيجي ودشينا سينما، والفيلم يبلش 8 وخلص الفيلم. تعشينا بماكدونالدز. زين. ورحنا الديوانية، وبعدها قطيتها بيتهم ورديت البيت. ذكريني الساعة كم طلعت من البيت؟ لحظة خل اغشش. 8:30. لا. ولكن لا. مركزة. لا. الساعة كم؟ مو 8، خل نشوف. مو 8:30. 6:30. 6:30. لا. يعني مو هم مو 6:30، هم مو 6:30. مستغرب يعني. هم مو 6:30. شيء مسلسل. 6:30. مبروك فوزك. يا سلام، جائزتك فاصل. لا جائزتك. انزل يا عمور. كوبون صحي نسائي بقيمة 50 دينار، مركز سبا اند هيلث. شلون اتكلم انجليزي؟ يا عمي. عطور من الوطنية البترول. كوبون مشتريات بقيمة 30 دينار من جميع، من جم، مو جميع، من جمعية السرة. قاعد. بنت بول 6 اشهر، وكوبون خصم العاب بنت بول. وهلا هوبا ومبروك. نروح الحين فاصل ونرجع وايد. يلا عطني عطني عطني. ايوه. يلا من معانا؟ معاي ولا معاك بالدور؟ محمد. محمد السمي. هلا بالسمي. السمي. محمد. السمي. محمد. السمي. محمد. يا محمد. يا محمد. زين محمد وين محمد؟ مو موجود. الو قيس. قيس؟ قيس وين ليلى؟ لا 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 الحين يطلع من كاميرا طق قيس. قوة غيس. شلونك؟ غيس. زين محمد. زين غيس. الو. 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 هلا غيس ولا محمد؟ لا محمد. محمد هلا بالسمي، شلونك؟ الله يسلمك. مبارك عليك الشهر. اهلا وعليك. ان شاء الله مستانس معانا. الحمد لله بخير. ما دوخناكم برنامج ازعاج. شلون؟ ما دوخناكم ازعاج هني لويا وعفيزه. لا ما دوخنا. منو حمود؟ ها تعرفني انت؟ يعرفك بس انت ما تعرفني. صدق؟ انت ما زين. اول شيء شلونك؟ شو اخبارك؟ هذا اسمه مكتوب. شلونك؟ هذا محمد جلاكسي. اي والله هذا نعرفه. صادني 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 كم message داز؟ محمد جلاكسي. لحظة كم message داز؟ هلا هلا. كم message داز؟ داز؟ group، شوف group ك هني موجود. group ك موجود هني. اي group ي موجود. تعرفه علاوي؟ اول شيء اخباركم؟ كل عام وانتم بعد بخير. قول له بعد قول له ماكلين مع بعض وجبة لذيذة. حمود بال group كلنا امس. ايش ايش نطروني خل اسلم. حمود كل عام وانتم بخير. وانتم بخير، صحة سلامه. يعطيكم العافية. ان شاء الله تعيدون كل سنة وانتم بخير. اجمعين يا رب. انتم يعطيكم العافية. الله يعافيك. اول شيء يعطيكم جلاكسي هم يعطيهم العافية ما قصروا ما شاء الله. الله يعافيك حبيبي. مصمم هم اخوك رمضان يعطيه العافية. الحين حمود كم message داز؟ داز تقريبا 60 message. ايش دعوه 60 مو كذي؟ زين زين بلعبك لحن. لحظة قبل لا تلعبني في واحد يبي يكلمك حمود. ها منو؟ يلا بسرعة. لحظة شوي. بقى 7 دقائق. الو. بقى 5 دقائق. الو الو. يا جماعة شباك الحجز مفتوح، مسرحيتي مدينة البطاريق. انا مسرحيتي اشباح ام علي يا حزه. على مسرح نادي العربي. وانا على مسرح من الساعة 11 الصبح ل 11 بالليل الشباك مبطل. احنا ما ننام. okay ويلا وسمعني ال tone. علي مو معانا. من مكانه طاح قلبي لما شفته طاح صج، وين ما يمشي بمشي وعنه لا يمكن ابج. من مكانه طاح قلبي لما شفته طاح صج، وين ما يمشي بمشي عنه لا يمكن ابج. وش عيبي اذا حبيته، وش عيبي حلال قلبي، واذا يبي اكثر حلاله. مشاني ورا بالحب مشاني، كل الدنيا نساني، صار بعد استحالة. مالي مفار قلبي أمر يبقى العمر، وامشي وراه في هالبلد ما شفت أحد غلب جماله. مالي مفار قلبي أمر يبقى العمر، وامشي وراه في هالبلد ما شفت أحد مثله. وش عيبي إذا حبيته، وش عيبي حلال قلبي، وإذا يبي أقدر حلال. مشاني ورا بالحب مشاني، كل الدنيا نساني، صار.